السلام عليكم أصدقائي صديقاتي، كيفية شراء تذكرة سفر طائرة؟ أطلق متصفح فريفوكس، اكتب طائرة رخيصة في محرك جوجل، أحصل على عدة عروض لشركات طيران مختلفة، أختار موقع dreams.fr، أختار مكان انطلاقي هو مدينة بروكسل، وصولي مكسيكو، أذهب في فاتح ماي، الرجوع 15 ماي، أقوم بالبحث عن الرحلة كما ترون في الشاشة. أرى عدة عروض للتذاكر كما ترون على الشاشة. الأرخص هو 477 يورو. هناك عدة أثمنة: 556 يورو، 477 يورو، 776 يورو. وهناك شركة الطيران كما ترون إير فرانس. دونك الآن أنا سأختار الأرخص ب477 يورو، وهي شركة إيبيريا، شركة إسبانية. أضغط على حرف إي كما ترون في الشاشة، يعطيني نافذة تفاصيل الرحلة. أرى تفاصيل الرحلة. هناك توقف في مطار مدريد في الذهاب، والرجوع كذلك هناك توقف في مطار مدريد. أغلق النافذة. تفاصيل. أضغط على الزر الأزرق تحديد. هذه الرحلة تتم عملية البحث عن الرحلة. هنا تفاصيل الرحلة: بروكسل مكسيكو، مكسيكو بروكسل. الموقع يطلب مني معلومات المتسافر رقم 1. أدخل الاسم العائلي الشخصي، تاريخ الازدياد بيرنار ديلفاس، تاريخ الازدياد يوم 15 أوت 1967. سأختار بدون أمتعة، بدون مقعد محدد كما ترون في الشاشة. إذا اخترت مقعد محدد سأضيف النقود في جميع الرحلات، هي بروكسل مدريد، مدريد مكسيكو، مكسيكو مدريد، مدريد بروكسل. بعدين سأضغط على زر تأكيد بدون اختيار المقعد. أقوم بإدخال بريدي الإلكتروني كما ترون في الشاشة: عنوان السكن، مدينة السكن هي بروكسل، البلد بلجيكا، رمز البريد 1000، رقم الهاتف. أضغط على زر يستمر، أضغط على زر بدون أمتعة، اختار خيار بدون مساعدة، اختار سفر بدون تأمين. اضغط على يستمر. كما ترون هنا لا أريد اشتراك دريمز بريمت الذي تكلفته 54 يورو سنويا، يعطيني تخفيضات، لا أريده. كل ما تبقى هو الدفع عن طريق بطاقة البنك، إدخال رقم البطاقة البنكية، اسم صاحب البطاقة البنكية، تاريخ الانتهاء. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.